ظهر الفنان محمد هنيدي بصحبة ابنته في حفل زفافها برقصة رومانسية على أنغام أغنية مسلسل موضوع عائلي الشهيرة، وهي الأغنية الذي برزت فيها دموع هنيدي وتأثره مثلما ظهر في الفيديو الذي نشرته الفنانة داليا مصطفى وحرص، كل من الكاتب الصحفي خالد صلاح وزوجته الإعلامية شيريهان أبو الحسن على حضور حفل زفاف ابنة الفنان محمد هنيدة، كما حرص على الحضور كل من الفنان أحمد رزق وداليا مصطفى وعماد زيادة والمخرج مجد الهوارة وجمال العدل وسعيد حامد. واحتفل النجم محمد هنيدة بحفل زفاف ابنته فريدة، وجمعته صور من حفل الزفاف مع كل من الفنانة نرمين الفقا وخالد زكا ومحمد ثروت ومحمود حافظ وصبرا فواز. وكانت النجم الكبير محمد هنيدة قد احتفل في يوليو 2024 بخطوبة ابنته فريدة على الدكتور حازم فؤاد الدباح، وأقيمت الخطوبة في حفل عائلة بسيط اقتصر على الأهل والأصدقاء بمنزل هنيدي. وحرصت ابنة هنيدي على ارتداء فستان بسيط باللون الأبيض، وأظهرت الصور كشفهم عن دبل الخطوبة. وينتظر هنيدة عرض فيلمه الجواهرجة مع النجمة منى زكا، ويشارك في البطولة لبلبة وأحمد صلاح السعدنة وتارا عماد، أحمد صلاح السعدني باسم سمرة، وعارفة عبد الرسول وغيرهم من النجوم. والعمل من تأليف عمر طاهر وإخراج إسلام خيري، وتدور أحداث الفيلم في إطار كوميدي حول أزمات الحياة الزوجية. ظهر الفنان محمد هنيدي بصحبة ابنته في حفل زفافها برقصة رومانسية على أنغام أغنية مسلسل موضوع عائلي الشهيرة، وهي الأغنية الذي برزت فيها دموع هنيدي وتأثره مثلما ظهر في الفيديو الذي نشرته الفنانة داليا مصطفى وحرص، كل من الكاتب الصحفي خالد صلاح وزوجته الإعلامية شيريهان أبو الحسن على حضور حفل زفاف ابنة الفنان محمد هنيدة، كما حرص على الحضور كل من الفنان أحمد رزق وداليا مصطفى وعماد زيادة والمخرج مجد الهوارة وجمال العدل وسعيد حامد. واحتفل النجم محمد هنيدة بحفل زفاف ابنته فريدة، وجمعته صور من حفل الزفاف مع كل من الفنانة نرمين الفقا وخالد زكا ومحمد ثروت ومحمود حافظ وصبرا فواز. وكانت النجم الكبير محمد هنيدة قد احتفل في يوليو 2024 بخطوبة ابنته فريدة على الدكتور حازم فؤاد الدباح، وأقيمت الخطوبة في حفل عائلة بسيط اقتصر على الأهل والأصدقاء بمنزل هنيدي. وحرصت ابنة هنيدي على ارتداء فستان بسيط باللون الأبيض، وأظهرت الصور كشفهم عن دبل الخطوبة. وينتظر هنيدة عرض فيلمه الجواهرجة مع النجمة منى زكا، ويشارك في البطولة لبلبة وأحمد صلاح السعدنة وتارا عماد، أحمد صلاح السعدني باسم سمرة، وعارفة عبد الرسول وغيرهم من النجوم. والعمل من